السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في هذه الصفحة. هي نتعلم الأردية. اليوم إن شاء الله نأخذ الأسماء الإشارات. في المقطع السابق نحن أخذنا الحروف المفردة مفصلا مع الكلمات. إن ما شاهدتم ذاك المقطع فشاهدوه أولا. بسم الله الرحمن الرحيم. اسم إشارة. الأسماء والإشارة في الأردية 6. ये वो इस इन उस उन. هذه 6 أسماء تستخدم للإشارة في الأردية، لكن بداية يستخدم فقط اسمان للإشارة ي و، فنأخذهما أولا ثم نأخذ هذه الأربع في المقطع الآتي. طيب، أولا ي و، فيه يستخدم للقريب وبو يستخدم للبعيد. يعني إذا كان المشار إليه قريبا فنشير إليه بي، ونقول مثلا ये दीवार يعني هذا الجدار، أو ये लाइट هذا المصباح، أو ये पंखा هذه المروحة، وهكذا. وإذا كان المشار إليه بعيدا فنشير إليه بكلمة वो، ونقول वो दीवार يعني ذاك الجدار، वो रोशनी أو बत्ती أو लाइट، ذاك المصباح أو वो पंखा تلك المروحة. طيب، فيه للقريب يستخدم للقريب المذكر والمؤنث والمفرد والجمع. إذا كان المشار إليه قريبا فيستخدم يه، سواء كان مذكرا أو مؤنثا أو مفردا أو جمعا. طيب، مثلا نقول ये बकरी है، ये बकरी है معناه هذا माइज، ये बकरी है هذا माइज. ये अनार है, ये अनार है, ये अनार है यानी هذه رمان. ये बिल्ली है, ये बिल्ली है هذه قطة. ये फूल है, ये फूल है هذه وردة. طيب، انظروا إلى هذه الأسماء. فبكري في الأردية مؤنث وأنار مذكر، وبلي مؤنث وفول مذكر، لكن استخدمنا للجميع كلمة يه لأن كل واحد من هذه الأسماء أو من هذه الأشياء قريبة، فأشرنا إليه باسم يه. طيب، والثاني वो للبعيد، دور. بعيد معناه في الأردية دور، فهو دور के लिए يعني للبعيد. वो يستخدم للبعيد سواء كان الشيء مذكرا أو مؤنثا أو مفردا أو جمعا. فنقول مثلا वो बकरी है، वो बकरी है يعني ذاك माइज. الآن المشار إليه بعيد فأشرنا إليه بكلمة वो. طيب، वो बकरी है ذاك माइज، वो अनार है तिलक रुम्माना, वो बिल्ली है तिलक क़ित्ता, व वो फूल है तिलक वर्दतु. वो बकरी है, वो अनार है, वो बिल्ली है, वो फूल है. طيب، فهمتم جيدا؟ الآن أختبركم في वो ويه. أعطيكم بعض الأمثلة أو بعض الصور، نجعل بعضها قريبا وبعضها بعيدا، وأسألكم كيف نجعل لها جملة. وأولا أخبركم كيف تكون الجملة. أولا نأتي باسم الإشارة مثل هنا، انظروا वो. ثم بعد ذلك اسم الشيء الذي نشير إليه، وفي الأخير أدوات الرابطة. وأدوات الرابطة اثنان، है وهي، है للمفرد وهي للجمع. فالآن فقط أمثلة المفرد، ففي جميع الأمثلة يأتي है. فها أختبركم. طيب، هذا المثال الأول. طيب، هذا الشيء اسمه شاربنر أو كتر. فكيف تكون الجملة؟ أولا تضع اسم الإشارة، ثم بعد ذلك اسم هذا الشيء، وأخيرا أداة الرابطة. فهمتم؟ والشيء الأول والثالث
قريب، والثاني والرابع بعيد. طيب، الآن أعطيكم 5 ثواني لتكوين الجملة. طيب، بدأ وقتكم الآن. انتهى الوقت. من كان جوابه یہ شارپنر ہے فقد أصاب وإلا أخطأ. طيب، المثال الثاني اسمه بنسل. بنسل. طيب، كونوا الجملة. بدأ وقتكم الآن. بس. فمن كان جوابه وہ پینسل ہے فجوابه صحيح وإلا خطأ. طيب، هكذا المثال الثالث اسمه قلم. وكما ذكرت لكم قاف ينطق كاف في الأردية فنقول كلم كأنه كاف. طيب، بدأ وقتكم الآن. كونوا الجملة. فمن كان جوابه یہ قلم ہے فقد أصاب وإلا أخطأ. وهكذا المثال الرابع الآن. بس. فمن كان جوابه وہ اسکیل ہے فقد أصاب وإلا أخطأ. فأرجو أنكم فهمتم جيدا. فخلاصة الدرس أن اسمان للإشارة في البداية یہ للقريب والو للبعيد سواء كان المشار إليه مذكرا أو مؤنثا أو مفردا أو جمعا. إن أعجبكم هذا المقطع فاضغطوا على الإعجاب وانشروا إلى أصدقائكم وتابعوا القناة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.